السلام عليكم. دايما مع لوجيسيال تيسير جيستيون. اليوم غادي نشوفو الطريقة كي ندخلو ان نوفو برودوي. دونك اول حاجة هاهي هنا عندنا نوفو برودوي، تكليكي هنايا. دونك لا بروميير كاز عندك لو كود بار، البرودوي تاعك اذا كان فيه كود بار فوتوه، اذا ما فيهش دير اوتو كيما هاك، اوتوماتيكمون اللوجيسيال يدير كود بار من عنده. دونك لا كان فيه، دونك هاو نشوفو البرودوي تاعنا. دونك هاو طلع لو كود بار ديريكتومون. هنا نديرو الاسم تاع البرودوي، باغ اكزومبل قال برودوي باغ اكزومبل هادي اون كاو البرودوي يتباع اون فراك، تكوشي اون فراك وتخير اسكو كيلوغرام غرام ولا لتر ولا كيما تبغي. لي ستوك داليرت باغ اكزومبل قال شحال تبغي من حبة تبقى في ستوك باش يخبرك على لافونس، اليرت سيناليلك. هنايا فورنيسور سيليكسيوني وتخيلي فورنيسور تاعك ولا تكري واحد جديد. حنا عندنا هذا باغ اكزومبل الفورنيسور، الفورنيسور هنا كونتيتي اشتي باغ اكزومبل قال شريت، باغ اكزومبل قال شريت 100 بري داشا، بري داشا باغ اكزومبل قال 50 دينار، والبري دو فونت سوا دير هنايا بري دو فونت باغ اكزومبل 60 ولا دير بينيفيس، تكتب بينيفيس قال باغ اكزومبل راح نربح 25%. سي بون، نديرو نخلوها 20%. سي بون، لا دات بيرومبسيون باغ اكزومبل نديرو 2023 وندير اجوتي. سي بون، انا كرينا هذا البرودوي. دونك باش تبيع راح هنايا، باش تبيع عندك طريقتين. الطريقة الأولى السهلة تفوته، هاو يفوت ديريكتومون هنايا برودوي بالبري تاعه، قادر دير بلوس بالكلافي باش يزيد ولا دير موان وتقدر تزيد تفوته. باش تبيعه دير فوندر، هاكا فوندر هنايا وتكتب بي شحال عطاك لو كليون، باغ اكزومبل عطاك 200 دينار، هنا ترد له 8000 وتفاليديها. هاد الطريقة الأولى. كاين الطريقة الثانية أوليو تفوتها بالكود بار تكتب الاسم قال برودوي، يخرجو قاع لي فيهم البي، تجي عند هذا باغ اكزومبل دير اونطري، هنا دير لا كونتيتي باغ اكزومبل لا كونتيتي 15 باغ اكزومبل اونطري، هنا تفوت ديريكتومون 15 كيف كيف ودير فوند. هاكا نخلصك سي بون، ما خلصكش دير بلي متعطاك 0 باغ اكزومبل، ولا عطاك باغ اكزومبل باغي تشوف شحال ترد له الصرف، باغ اكزومبل دير مثال 2000 دينار ترد له 35000 وتفاليديها. دونك هذه هي الطريقة تاع تدخل ان برودوي وتبيع او ميم طون. وشكرا والسلام عليكم.